والمؤمنون يحبونهم فحبهم إيمان وبغضهم نفاق، وهم أفضل الأمة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأفضلهم هم الخلفاء الراشدون الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين. وأفضل الأربعة هو أبو بكر رضي الله عنه، ثم عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. فعن عمرو بن العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه على جيش ذات السلاسل، قال: فأتيته فقلت: أي الناس أحب إليك يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: عائشة. قال: فقلت: من الرجال؟ فقال: أبوها، أي أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. ومن حب النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة قال هنا أبوها، ولم يقل أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه. قال: قلت: ثم من؟ قال: عمر بن الخطاب. رواه البخاري في الصحيح. وعن عبد الله بن شقيق قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: أي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالت: أبو بكر. قال: قلت: ثم من؟ قالت: عمر. رواه الترمذي وصححه الألباني. وعن محمد بن الحنفية أنه قال: قلت لأبي، أي لعلي رضي الله عنه وأرضاه: يا أبتي، من خير الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: يا بني، ولا تعلم؟ قال: قلت: لا. قال: أبو بكر. قلت: ثم من؟ قال: يا بني، ولا تعلم؟ قلت: لا. قال: ثم عمر. رواه البخاري في الصحيح. وقال علي رضي الله عنه وأرضاه: خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر، وبعد أبي بكر عمر. رواه أحمد وابن أبي شيبة وابن أبي عاصم، وصححه الشيخ أحمد شاكر والشيخ الألباني رحم الله الجميع.